سلام حبابي حباباتي. Bon، حندير لكم واحد الكاطو اليوم. Bon، ما نقدرش نهضر معاكم parce que راني حنخدم واحد ال gâteau. Bon، ال but تاعي de faire ال gâteau هذا، انا تعرفوني جزائرية ونمشي بزاف المغرب، donc راني جزائرية ومغربيه. Voilà، مرحبا بكم جزائرية، مرحبا بكم مغاربة. ال but تاعي درك واش حبيت ندير لكم، bon خاصني نهضر ندير parole. Donc نجيب les recettes تاع المغاربة، نجيب les recettes تاع الجزائرية، ماشي يعني كل de temps en temps des vidéos، زعما المغاربة يستفيدوا منها والجزائريه يستفيدوا منها. C'est ça ال but تاعي. Voilà، bonjour، نحبكم بزاف، نموت عليك. زعما mais كديما نحط لكم gâteau. Bon، هذا الكاطو حنايا نسميوه الجهة تاعنا الشرق نسميوه رفيس تونسي. Bon يا اختي، تاخدي la semoule moyenne، تاخدي كيما نقولوا مقلة كيما هاك، elle est vraiment lourde، وتجي تجمري هذا la semoule هذه. Voilà، يعني شوية برك، مش بزاف. Voilà، donc تحطيه هنا مازال سخون. Voilà، انا ما عنديش شي صحونه، هذيك التمسخير هذاك اختار. Voilà، 500 غرام تاع des dattes écrasées. Voilà، التمر. ما عنديش تمسخير هذاك هنا. Voilà، وزنتها de façon. المهم 200 غرام تاع الزبدة. J'espère تشوفوني مليح هكا. Voilà، تحطي الزبدة عشان هنا نتربي نضحك، انا نحب بزاف نضحك. Voilà، après تحطي la semoule سخونة. Voilà، فهمتوا؟ Voilà، تحطوا la semoule سخونة، après تخدموا هذيك la pâte. Bon، انا نخدمها juste comme ça بشوية parce que باش ما نحرقش يديا، باش يذوب كلش. Déjà انا ça va، ما خليتش la semoule سخونة بزاف، donc je peux يعني نعجنها comme ça je crois. Bon، انا نداوي سخانه، ما كاع مشكل. Voilà، خاصك تدخلي vraiment، تدخلي هذاك الغرس كيما نقولوا حنا الوليدات خاص الغرس، تدخليه vraiment في la semoule هذيك و le beurre. Voilà، ولا تعجنيها كيما الكسرة ولا الخبز ولا حاجة. وما تقوليليش نعتي في البندير تاعك parce que la table تاعي elle est comme ça، لا غالب. وندير المحرمة parce que باش ما يطيحش الشعر من هنا، ما نديرش كاطو فيه الشعر. Voilà، نبقى نخدم فيها. Voilà، حبيت juste نقول لكم واحد الحاجة. انا la vidéo هذيك اللي درتها على حبيب هيمون، انا مش قلت حبيب هيمون عنده الحق يروح يعتدي على الناس، بصح كنوا ليه في الحق. يعني شكون يجبد خوه؟ D'accord، هما عندهم مشكل مع بعضهم، parce que clashاه مرة واحدة ça suffit، ما يزيدش راح يجيبو فيلم مسلسل كل يوم يكلاشي فيه. انا je clashe pas les gens comme ça، انا وعارفين l'histoire تاعي. كلاشي 3 personnes parce que هضروا فيا tout court، sinon ما نكلاشيهمش. Parce que شفت وحده منهم هذيك النهار تهضر كيما الشباب ديالي، قالت oui، قالت كاينين وحايد داروا بيا ال buzz. نقول لك الشباب ديالي، انا كتهضري عليا انا الصفحة تاعي اكثر من تاعك، فهمتي؟ باش ندير buzz بك نتيا، parce que انا déjà كي نهضر معاك نتيا عليك نتيا نكلاشيك نجيب واحد 2000 vues ولا 1000، pas plus. ما تحسبي في روحك star، وما تخلينيش نهضر هضرات كيف ما نهضرها. Voilà، tout court. اما. نوليو حنا المشكل تاع حبيبي مون. Donc حنا نشوفو مصفارة نبيل بيتزاريا الخدمة تاعهم هما ال clash، نهار كامل يكلاشيو في الناس، حاطين كيلو تاع زراعة وقاعدين نهار كامل يخربوا في البيوت، نهار كامل يجبدوا في الاسرار تاع الناس ويهضروا وحنا نديروا وحنا نعملوا وحنا نعملوا. بصح كي جات في الصح ما كان والو. انا شفت الفيديو تاع المصفارة حاكمينو هك كي جاو ليه، اقسم بالله ما ضربوه ولا غير ما ضربوه، يعطولو غير هك بالكف سيتو هك هك ما با كيف هك يلعبوا معاه. Tu vois مصفارة انا كنت تسمع فيها مش واحد كان يعني كيكون عضلات وما نعرفش هو يقدر يدير حوايج بزاف. انا مع الحق، انا تحب تكلاشيني كلاشيني، انا نهار تكلاشيني انا الهضرة الاولى اللي راح نقول لك روح شوف الرجال هذوك اللي عطاك الكفوف، ما تجيش تهضر على النساء. سمحوا لي نجيب صحن. راني جاية parce que هضرين يهضروا في ريبيكا، يهضروا فيها. Alors ريبيكا بعيدة عليهم وليا تخدم على روحها، تدبر راسها، ربي يسهل عليها. هضروا في شكون؟ Alors là وردة شارمانوت هذيك نهار كان حاطين كيلو تاع زراعة ويهضروا عليها، ما فهمتش علاه. خليوها تغني والله حتى دير ال buzz، والله تزوج ب20 50 100 وش يمكن فيها. وهضروا بزاف على وليات وهذاك الشيء مش مليح، يعني الشيء اللي صرالهم يعني دعاوي تاع الوليات خرجت فيهم. Voilà تهضر على الوليه وانا جاب لك ربي شكون يعطيك الحس. Bon après ال gâteau هذا انتي حابة ديري كبير حابة ديري صغير، انتي واش حبيتي. انا كي تنرفيت عدت ما نعرفش نبدا نخدم. المهم ما علينا، هذا واش حبيت نقول. الناس اللي قاعدين يعايروا فيها الشيء هذايا، oui حبيبه هيون جيتي زعما من الجهة تاعو parce que تاع milieu كيما نتيا، non جيت مع الحق c'est tout. ما قلتش انا حبيبي هيون روح اضربو، بصح ما ضربوش pour rien du tout، voilà tout court. وكي قال لك نبيل هذاك بيزاريا هذاك قاعد كل moustique، اقسم بالله قاعد كل moustique تشوفوا في ال clash، وانا ندير وانا نعمل وانا ماشي وانا ماشي. وكي حبيبهم نلبس كالعجا وما تخرجش وماشي وندير لك وانا والو. وبعد خرجتي يا مول الشاشة حنانية زينك يهبلني ويا دلالية، هذا واش ربحتي فهمتي؟ كاع اللي يهضر في الاولية تخرج فيها. انا نقول لكم صح، je suis avec personne et je suis contre personne. Moi je dis que la vérité c'est tout. تعرفوني انا يطلع لي الدم tout de suite نسخن نبرد، ولا يحب يكلاشيني مرحبا، parce que انا ال dossier تاعي كامل بلا ما تحوسوا عليه. روحوا juste les vidéos تاعي تلقاو de A à Z حياتي كاملة واش قاعدة ندير في حياتي. Donc انايا جيتكم من الاول déjà انا مخمم في هذا الشيء خلاص قبل ما نبدا، بلا ما تكلاشيني انا قايله كلشي على روحي. ومن بعد اش كاين انا شي comme ça تسالوني tout court، انا ما نهضرش عليكم. كيما ديك المرة كلاشيني جيلي رفيق قال لي واش قال لي bon العاهرات المغاربة، هذا واش قال لي. Voilà انا كلاشيتو après. ايوي l'histoire اللي كان واحد ما عمبلو بها تاع جيجي رفيق، كنت انا الوحيدة اللي عمبلي بها parce que نعرف مرتو لقيتو مع راجل tout court، يعني من الاخر يعني بلا les clashs زعما حديروهم لي والو. واحد النهار كلاشاني واحد، هما يكلاشيو فيا باش يطلعوا بالاسم تاعي، mais انا je suis pas conne، انا ما نهضرش عليهم حنا déjà. واحد حبيت شهر زعما كلاشاني وانا نعرفها. وكنت تسكن في مارسي. انا jamais سكنت في مارسي. انا c'est vrai، انا عشاق مارسي، نحب مارسي وسكريت مارسي المغبونه. الكاطو هذا ما عرفتش كيفاه يجي. ما علينا، كركب وعطي الله والله كيفاه. المهم هذا الكاطو كانت ديرو جده بزاف بكري، enfin mais جده surtout جدود، كل جدات كل كانوا يديروه ميتو بكري ويديروه يشربوه مع البن وكلش، مع القهوه. Bon، انا درتو ديك المرة في الخدمة تاعي، ولاد صغار، des activités. كي درت واحد des activités مع الدراري الصغار، درت لهم الكاطو هذا وحبوه، عجبهم. راك تشوفوا فيا شكون هنا؟ سلام على مندك غاو ولا فيد. هاني هذا غالب، هاني مغبونه تشوفوا فيا. اوه، عبالكم كي نهضر نتقلق tout de suite، يطلعوا لي les nerfs et tout، ما نعرفش حتى كيف نريبوندي. سمحوا لي وخلاص، والله مع سخانه et tout زدت حكمت شعري، ندير هيك باش نشوف. لا، ما نشوفش من بعيد، الظلمة plus. زعما جبت la lumière وكلش والظلمة. بلا s'il vous plaît، بلا ما تقولوا لي. تعرف ما كرهتش هكا نكون هكا ويجي راجل يضربوني. خاصني حليب الراجل، voilà، خاصني ال B12، ال B12. لا، نضحك نضحك. لا لا، بلا ما تجي تقولوا لي نعطيها لكم، ما نعرفش. لا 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 لا، ميرسي، كتر خيركم. حنا نضحكو c'est tout حنا. Voilà اختي المغربيه، bon الجزائرية تما يعرفوا bien sûr. وكاينين على المقادير c'est tout. وفي المقادير اختي 500 غرام تاع dattes écrasées et 500 غرام تاع la semoule moyenne et 200 غرام تاع le beurre. Voilà، شهية طيبه. المرة الجاية ان شاء الله، شوف الله اعلم شي يقول لي راسي ندير لكم يوميتك، بلاكش ندير لكم كاش هاك عباك كاش فيديو كواعر هكا. هاك عبالكم كل ساعة نخرج خرجه زياده، ما نحبش ندير ال même vidéo et tout ça، نحب toujours نشونجي tout. درت la vidéo تاع تفاحة تاع الصباح، شفتوها تاع تفاحه؟ واه، ما عرفتش شفتوها ولا لا، شفتوها ولا ما شفتوهاش التفاحة اللي درت الصباح؟ Bon، كاينين بزاف l'histoire هذيك تفاحه. C'est une femme, une copine à moi, elle est imaginaire, elle est dans ma tête à moi. ونهضر معاه في التليفون. En fait ما كان حتى واحد يهضر معايا، انا نهضر مع مرا وهي زعما تهضر معايا. C'est ça le sketch تاعي انا، le sketch تاعي il est comme ça، فهمتوا ولا لا؟ C'est pour ça تلقاوني مرة هزه التليفون، مرة هزه شفره، مرة هزه ما علاباليش فاس. C'est juste باش نضحكو c'est tout. واحد جا commentaire قال لي انا كون جا عندي راجل كيما نتيا ما نقعدش معاه. انا يا مسيو باش نفهمك، انا ما عنديش راجل، انا مطلقه من اساسه، فهمتوا؟ Donc افهم واش قاعدة ندير، راني غير juste نضحك c'est tout معاكم، c'est tout juste باش نضحككم c'est tout tout court. هذه هي l'histoire. Bon، انا نروح نكمل الكاطو تاعي ونخليك parce que طولت عليك بزاف. ها شفتوه؟ ها بس اعجبكم؟ نزيد لكم تفاحة ولا لا؟ Au fait التفاحة الاسم هذا كاين بزاف عندنا تشوا. يعني واحد النهار ولدي كان صغير، bon هما ما يعرفوش العربية ولادي، يعرفوا juste شوية c'est tout. كانت واحد المراة عيطت لي جارتي، après ولدي جا، قلت له شكون et tout؟ قال لي la pomme، تفاحة اسمها la pomme. هو باش يقول لي تفاحة قال لي la pomme. من تما بقى تضحكني هذا الاسم، بقى يضحكني بزاف. Voilà، c'est pour ça قلت تفاحة et tout. Sinon انا قادرة يعني نسمي اسم اخر، c'est pas obligé تاع تفاحة تميت. Moi حبابي حباباتي، نموت عليكم، نتوحشكم. Des fois tout à l'heure ولا غدوه ولا الله اعلم، ça dépend انا. والجو تاع الراس تاعي واش يقول لي. والله راني مريضه، راني بالسيف لا واقفه، والله اقسم بالله. Parce que ديك النهار كي درت les analyses لقاو لي les globules blancs طالعين بزاف، donc il me manque de fer، خاصني حليب الراجل. نضحك نضحك، نموت عليك يا حبابي، ندوخ عليك والله غير توحشك مع بالك كي ما نشوفكش توحشك، وليت la famille تاعي، حبكم واش عندي. ساعة ساعة نهضر هكا في واحد et tout، mais en fait ما نكره حتى واحد، نحب حتى واحد، c'est ça المشكل تاعي. Donc انا كي واحد يدير لي حاجة ما نتقبلهاش، نخرج direct نهضر direct، sinon تبقى لي لهنا تبقى تضرني، après نولي منافقه، وانا النفاق ما نحبوش وما نحملش المنافقين. Voilà, tout court, c'est ça. Bon, bisous من كل بلاصه. هيا تشاو. يا اخي عزرين يا اخي.